اللي بغى ياخذ لا بارول راه كاينه لوفي لا مان كتدخل البارتيسيبون كتكليك على لا كتكليك على بلو ديك بلو اللي كاينه في الجنب يعني اللي مكونيكتي من التليفون بلو اللي كاينه في الجنب وكيدير لوفي لا مان راه كتبان ليا وكنعطي ليه لا بارول يعني باش تفاداو تهضروا تقاطعوني الا كنهضر ولا تهضروا في مره واحده. هذا هو لافونتاج اللي عندنا في هذا الزوم هو الانتراكسيون بيني وبينكم. بار كونتر لايف في الفيسبوك ولا شي حاجه اخرى ما كتكونش لانتراكسيون يعني كتكون ليميسيون مني ولكن ما كتكونش لانتراكسيون. حنا بغينا نستافدوا من هذا لافونتاج اللي كيعطينا هذا الزوم لانتراكسيون. الوغ اللي بغى يهضر اللي مكونيكتي من التليفون كاينه بلو في الجنب على اليمين ديالك ماشي على اليمين يعني على اليسار ديال التليفون بلو كاينه لو في لما راه كترفع يديك و الى بغيتي تنزلها كدير ا بي سي لا مان يعني ملي تسالي الهضره ديالك كدير ا بي سي لا مان. الو غادي نبداو على بركه الله و لا فيديو راه عاوتاني غتسالي من بعد 40 دقيقه وغيخصكم تدخلوا عاوتاني تدخلوا. نبداو على بركه الله. لو كونترول جيستيون اول حاجه غادي نبداو بها نبداو ب اون ديفينيسيون دو كونترول دو جيستيون. غادي نبازيو على لي ديفينيسيون ديال يعني rapidement غادي نعطيو des concepts des notions de base sur le contrôle de gestion. On va commencer par une définition de contrôle de gestion basant sur les définitions de Robert Anthony. Robert Anthony il a défini le contrôle de gestion comme un processus. يعني كاينين جوج ديال لي ديفينيسيون جوج ديال لي ديفينيسيون. محمد يعني كلشي مزيان كيبان الصوت مزيان مزيان وقت ما كاينه شي حاجه ماشي هي ديك غادي ندخل صافي. Les deux définitions le contrôle de gestion est un processus. La première définition de Robert Anthony définit le contrôle de gestion comme le processus par lequel les managers s'assurent ou obtiennent l'assurance que les ressources sont obtenues et utilisées d'une manière efficace et efficiente. Il y a la première définition. Le contrôle de gestion est le processus par lequel les managers s'assurent que les ressources sont c'est un processus par lequel les managers s'assurent que les ressources sont obtenues et utilisées d'une manière efficace et efficiente. Le processus. Lorsqu'on dit un processus, il s'agit d'un ensemble des étapes. Le processus, c'est un ensemble des étapes. C'est un ensemble des activités interliées. هو مجموعة ديال les activités مرتبطين بيناتهم. هذا هو le processus. يعني لو كونترول جيستيون راه فيه بزاف ديال لي زاكتيفيتي يعني كل وحده كتبع الاخرى. غادي نحاولوا نطرقوا لهذا الشيء من بعد علاش لو كونترول جيستيون اي ان بروسيسوس. دابا الشق الثاني من لا ديفينيسيون par lequel les managers s'assurent que les ressources sont obtenues et utilisées d'une manière efficace et efficiente. هذا البروسيسوس به لي ديريجون كيشوفوا واش لي ريسورس جابتهم لونتربريز واستعملتهم دين مانيير efficace et efficiente pour atteindre l'objectif de l'organisation. يعني واش استعملت هاد دي ريسورس efficacement et d'une manière efficiente. اللي كنهضروا على l'efficacité c'est la réalisation des objectifs. يعني لو كونترول جيستيون كيخلينا نعرفوا واش لي ريسورس تستعملوا pour la réalisation des objectifs et d'une manière efficiente. واش l'entreprise a optimisé l'utilisation ديال هاد لي ريسورس ولا نو. اللي كنقولوا l'efficience c'est la réalisation des objectifs à moindre coût. يعني واش استعملنا هاد لي ريسورس واش optimisina l'utilisation de des ressources ou non. L'objectif toujours c'est la réalisation des objectifs. وملي كنقولوا la réalisation des objectifs d'une manière efficace et efficiente كنهضروا على la performance. Alors le rôle de le contrôle de gestion c'est le pilotage de la performance. Une fois هذا contrôle de gestion كيخلينا نعرفوا واش l'entreprise كتجيب لي ressources وكتستعملهم دين مانيير efficace et efficiente. هنا راه كيدخل لو كونترول جيستيون في واحد لا ميسيون ديال لو بيلوتاج دو لا بيرفورمانس. une fois كنقولوا لو كونترول جيستيون كنقولوا لو بيلوتاج دو لا بيرفورمانس. لو رول بريمورديال يعني الدور العام ديال لو كونترول جيستيون سي لو بيلوتاج دو لا بيرفورمانس. وملي كنقولوا لا بيرفورمانس
c'est la réalisation des objectifs de l'entreprise avec moindre coût. يعني la réalisation des objectifs كنهضروا على l'efficacité avec moindre coût كنهضروا على l'efficience. غادي نمشيو la deuxième définition ديال روبير أنطونينيت كتقول c'est un processus par lequel les managers ou les dirigeants influencent les autres membres de l'organisation pour mettre en œuvre la stratégie afin d'atteindre les objectifs de l'organisation. هو واحد le processus كيف ما قلنا c'est un ensemble des activités, des opérations, des missions par lequel les managers influencent. يعني هاد le contrôle gestion كيinfluencer لينا الناس اللي خدامين في l'entreprise, les individus, les autres membres d'organisation, les collaborateurs. كاينين لي ماناجر وكاينين اللي خدامين معاهم كيتسموا لي كولابوراتور. هادو هما les autres membres de l'organisation. يعني كيامباكتيهم كيانفلونسيهم باش اكزيرسيو لينا هاد لا استراتيجي، يعني باش يطبقوا لا استراتيجي مزيان باش لونتربريز توصل لي زوبجيكتيف ديالها. وملي كنقولوا توصل لي زوبجيكتيف يعني لا بيرفورمانس. توجور نقطه النهايه ديال الكونترول جيستيون سي لا بيرفورمانس. الا شفتوا هاد الشيء اللي درت، هاد الشيء اللي قديت انا اللي قديتها، سي ان بروسيسوس بار لو لي ماناجر s'assure que les ressources sont obtenues. Chauffe le curseur de la série et utilisé d'une manière efficace et efficiente afin d'atteindre les objectifs de l'organisation. Afin d'atteindre les objectifs de l'organisation, le pilotage de la performance. La deuxième définition, c'est un processus par lequel le manager influence les autres membres de l'organisation pour mettre en œuvre la stratégie afin d'atteindre les objectifs de l'organisation. كنزرب ياك شكون اللي حس بيا كنزرب في ليكسبليكاسيون؟ حيت هاد لا سيونس ديال لاناليز دي زيكار انا قلت نعطيكم دي جينيراليتي على لو كونترول جيستيون قبل ما ندخلوا على لاناليز دي زيكار، حيت لوبجيكتيف ديالنا في هاد لا سيونس سي لاناليز دي زيكار، مي ما فيها باس تاخذوا دي جينيراليتي سور لو كونترول جيستيون. Vous pouvez activer le micro pour انكم تهضروا مع محمد وتقولوا لي اللي اي بغى حاجه يهضر يعني. يشوف غير واش فهم هذا الشيء اللي قلنا دابا ولا لا. يعني خص تكون لانتيراكسيون باش نكونوا افيكاس حتى حنا باش نوصلوا لوبجيكتيف ديالنا. انا اون فوا اختاريت باش نديروا هاد لي كور ا ديستونس عندنا واحد لوبجيكتيف، يعني خصنا نوصلوا لوبجيكتيف ديالنا ماشي غير كنديروهم وصافي باش نضيعوا الوقت ولا شي حاجه ولا باش نقولوا راه درنا دي كور ا ديستونس. لا، عندنا واحد لوبجيكتيف تفهموا لو كونترول جيستيون وتفهموا كيفاش غتجاوبوا ليكزامان. يعني اللي ما فهمش شي حاجه يقول راه ما فهمتش، يقول يعني تكون واحد شويه ديال الجرأه يقول راه ما فهمتش هذه ونناقشوا جميع. هكا غادي نوصلوا لوبجيكتيف ديالنا غادي نكونوا افيكاس اي افيسيون. سي والله راك تيبان الميكرو دوي كونسيرنون هاد لي ديفينيسيون دو كونترول جيستيون. اون فوا فهمتي لي ديفينيسيون ديال الكونترول جيستيون كتفهم لي ميسيون، كتفهم لي زوتي وكتفهم داكشي فين غادي، حيت عارف اشنا هو لو كونترول جيستيون، عارف لوبجيكتيف ديال لو كونترول جيستيون اللي هو لو بيلوتاج ولا بيرفورمانس. شكون اللي بغى يهضر؟ عبد الله اللي كان زيدي انت واحد. السلام عليكم. بغيت نقول لك بالنسبه لحد الان كلشي مفهوم والصوت تا هو راه مزيان. داكشي اللي بغيت نقول لك حيت انا عرفت واش كنزرب دابا. لا ولكن هادو حيت درت بزاف. بالنسبه لي انا دابا كلشي هو هذاك، بالنسبه للزربه ما كايناش، والصوت حتى هو هذاك، غير بالنسبه باش تكمل في هذا المنوال راه مزيان صافي. وصلت الفكره. وصلت الفكره ياك. يعني اللي ما فهمش شي حاجه وسكوت يدبر راسو. يعني اللي ما فهمش شي حاجه يطرح لا كيسيون كيف ما شنو سميتك بعدا انت؟ هذا اللي هضر دابا. الو انا سميتي مجاهد عبد الله. مجاهد. دابا ما فيها باس غادي نزرب نعطيكم واحد يعني لا ديفينيسيون جينيرال ديال لو كونترول جيستيون قبل ما ندخلوا ملي غندخلوا لاناليز دي زيكا راه غنشرح داكشي بشويه. عرفت دابا واش كنزرب حيت باش الوقت ضدنا. ملي كنقولوا لو رول، قلنا لو رول ديال لو كونترول جيستيون هو
le pilotage de la performance. Le pilotage de la performance, la réalisation des objectifs de l'entreprise avec efficacité et efficience. Les cas de la performance, il y a un triangle de performance, يعني مثلث ديال la performance. La performance ما بقاتش كتكون من l'efficacité و l'efficience. يعني زدنا واحد لا نوسيون اخرى اللي هو لا بيرتينونس. اشنا هي l'efficacité؟ L'efficacité هي واحد لا كوهيرونس entre les objectifs fixés et les résultats réalisés. يعني حطينا واحد لوبجيكتيف مثلا غياليزي واحد شيفر دافير ديال 1000 الى وصلنا ل 1000 شيفر دافير راه يعني كاين واحد لا كوهيرونس بين لي ريزولتا والوبجيكتيف اللي فيكسينا. سي بعيد داك سي ديك لي ريزولتا اللي وصلنا ليهم بعاد على لوبجيكتيف فيكسي مثلا 500 راه ما كايناش واحد لا كوهيرونس يعني اون ني با افيكاس. هذه هي ليفيكاسيتي. L'efficience هي واحد لا كوهيرونس entre les résultats et les moyens utilisés. يعني باش نوصل لواحد الشيفر دافير ديال 1000 شحال هما لي شارج اللي اونغاجاتهم لونتربريز. مثلا اونغاجات واحد 900 ديال لي شارج. يعني هنا لونتربريز ني با افيسيونت. حيت علاش باش نوصل لواحد لوبجيكتيف لونتربريز ا كونسومي بزاف ديال لي كو باش يعني هنا l'entreprise n'est pas efficace, n'est pas efficiente. واخا هي efficace حطات l'objectif توصل 1000 chiffre d'affaires وصلت ليه مي ما ايكونوميزاتش l'utilisation ديال لي مويان. يعني n'est pas efficiente. امتى غنقولوا efficiente؟ الا وصلت لذاك l'objectif avec moindre coût. هنا الدور ديال لو كونترول جيستيون يشوف لينا واش l'entreprise réalisat les objectifs ديالها واش réalisat les objectifs avec moindre coût. وهو ماشي غير يشوف يفيريفي. يعني ما بقاش لو كونترول جيستيون الدور ديالو هو لا فيريفيكاسيون. لا خصو يساهم. il doit contribuer à la réalisation des objectifs. يعني خص يعاون لونتربريز باش تكون افيكاس. خصو يعاونها باش تكون افيسيونت. هنا ما بقاش الدور ديال ما بقاتش لا بيرفورمانس في ليفيكاسيتي و ليفيسيونس. زدنا لا بيرتينونس. حيت لو كونترول جيستيون ولا كيتدخل في لا ديتيرميناسيون دي زوبجيكتيف. انا حطيت واحد لوبجيكتيف ديال نغياليزي الشيفر دافير ديال 1000 مي لا كاباسيتي ديالي نغياليزي الشيفر دافير ديال 400. يعني ما نقدرش نوصل لواحد لوبجيكتيف وحطيتو. يعني هنا لونتربريز ني با بيرتينونت في لا فيكساسيون دي زوبجيكتيف. يعني هنا خصنا نراجعوا لا فيكساسيون دي زوبجيكتيف حيت ما la fixation des objectifs n'est pas cohérent avec les moyens de l'entreprise. حطيت les objectifs mais ما عنديش دوك les moyens باش نوصل لذاك l'objectif. يعني هنا ني با بيرتينونت. يعني خصني نعاود نراجع لي زوبجيكتيف ديالي. ما بقيناش كنراجعوا ليوتيليزاسيون دي مويان ولا لا رياليزاسيون دي زوبجيكتيف. كنراجعوا la fixation des objectifs. يعني la pertinence هي la cohérence entre les moyens détenus par l'entreprise et les objectifs fixés. يعني خصني fixer les objectifs selon les moyens que l'entreprise dispose. صافي مفهوم؟ هذا هو لو triangle de la performance. يعني اللي كنقول la performance c'est l'efficacité, l'efficience et la pertinence. Et la pertinence. حيت الا عندنا المشكل في لا فيكساسيون دي زوبجيكتيف غنقولوا راه حطيت واحد لوبجيكتيف ديال نوصل ل 1000 وصلت 500 اصلا انا ما عنديش لي مويان باش نوصل 1000. ما عنديش لا كاباسيتي باش نوصل 1000. غادي نقول لا راه لونتربريز ني با افيكاس. مي راه ما نقدرش نوصل لذاك لوبجيكتيف كاع. ماشي المشكل في لي ريزولتا في لا رياليزاسيون دي ريزولتا. المشكل في لا فيكساسيون دي زوبجيكتيف. مفهوم؟ D'abord, dans la mission de le contrôle gestion, il est conçu pour maîtriser la gestion de l'entreprise. La gestion de l'entreprise. C'est-à-dire pour prévoir, mesurer et contrôler les performances des principaux responsables en vue d'atteindre les objectifs fixés. Dans le contrôle gestion, la prévision, les prévisions, prévoir. يعني قبل ما تبدا l'entreprise في l'action, le contrôle gestion contribue aux prévisions. يعني شحال غادي نوصل في الشيفر دافير، شحال ديال لي شارج غادي تكونسومي لونتربريز. يعني خص هذا الشيء لو كونترول جيستيون يوري
يوريه لنا اترافير لي بريفيزيون. من بعد لا ميزور، من بعد راه كنميزيريو لي بيرفورمانس ديالنا. ملي كنقولوا كنميزيريو لي بيرفورمانس ديالنا يعني كنقارنوا بين لي ريزولتا اللي وصلنا ليهم ولي زوبجيكتيف اللي فيكسيناهم. اي كونترولي لي بيرفورمانس راه كنهضروا ايفالياسيون. يعني ملي كنقولوا له كونترول دي بيرفورمانس سي لا ميزور دي بيرفورمانس، واش وصلنا لي زوبجيكتيف اللي فيكسينا ولا لا. لي بيرفورمانس ديالها شنو؟ ديال لي ريسبونسابل، حيت لونتربريز كتنقسم دي سونتر دو ريسبونسابيليتي. السونتر ديال لابروفيزيونمون يعني الناس اللي كيشريو، الناس اللي كيبرودويو، والناس اللي كيبيعوا. يعني كل واحد كيتحاسب على حساب عنده دي زوبجيكتيف ديالو، كيتحاسب على دي زوبجيكتيف ديالو. مثلا ريسبونسابل ابروفيزيونمون خصو يشري لينا الماتير بروميير ولا المارشانديز افيك موندر كو. هذا هو لوبجيكتيف ديالو. يعني كنتحاسبوا عليه في لاشا ديال الماتير بروميير ولو كو باش شرا الماتير بروميير ولا المارشانديز، يعني لي زاشا. والبرودكسيون كنحاسبوه في لا برودكسيون، يعني شحال باش واش برودوينا لا كونتيتي اللي بغاو الناس ديال الفونت لي كوميرسيال، واش برودويها لنا افيك موندر كو ولا لا. ميم شوز عنده الناس ديال الفونت عندهم حتى هما لوبجيكتيف ديالهم يبيعوا الماكسيموم ديال لي برودوي، يعني بواحد لو بري مزيان بالنسبه لونتربريز. يعني كل لو كونترول جيستيون كيدخل باش يميزوري لي بيرفورمانس ديال هاد لي سونتر ديال هاد لي ريسبونسابل. Le contrôle est défini comme l'outil qui permet d'inciter et vérifier les actions des acteurs. يعني واش غاديين مع la performance يعني vers la réalisation des objectifs. واش cohérent avec les objectifs fixés par l'entreprise ou là. يعني هذا الدور ديال le contrôle de gestion. يعني le contrôle de gestion باش يدير هاد لي ميسيون ديال البريفيزيون ديال لا ميزور، لو بيلوتاج، لا ميتريز دي بيرفورمانس. لا ميتريز دي بيرفورمانس خاص له دي زوتي. يعني قلنا اول حاجه خصو يديرها هي لا بريفيزيون، ثاني حاجه لو سويفي اي لا ميتريز، يعني كيسويفي كيفاش خدامه لونتربريز. حيت شنو قلنا في الاول؟ قلنا ان ما بقاش لو كونترول جيستيون الدور ديالو هو يميزوري لينا، يشوف لينا واش وصلنا لي زوبجيكتيف. il doit contribuer à la réalisation des objectifs. يعني خصو يتدخل. يعني ان فوا كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك خصو يقول لنا راه خصنا ناميليرو ديك الحاجه. يعني هنا الدور ديالو في لو سويفي اي لا ميتريز دي بيرفورمانس. ومن بعد كتجي لا فاز ديال ليفالياسيون، يعني خصنا دي زوتي ديفالياسيون. الوغ غادي نمشيو نهضروا دابا على لي زوتي ديال لو كونترول جيستيون. لا جيستيون بريفيزيونيل بودجيتير، يعني لو بودجي. لي بودجي شي حاجه كنحطوها قبل، يعني دي دوني شيفري كنحطوهم قبل. يعني شاك سونتر، هضرنا على سونتر ابروفيزيونمون، سونتر برودكسيون، كوميرسيال، شاك سونتر عنده دي زوبجيكتيف ديالو. شاك سونتر كنعطيوه البودجي ديالو. ملي كنقولوا البودجي هو دي دوني شيفري، ملي كنقولوا البودجي دابروفيزيونمون يعني لي زاشا، لو ستوك، يعني شحال خصو يستوكي، شحال خصو يشري. بيدجي دو برودكسيون شحال خصو يبرودوي وبشحال، شحال خصو يبرودوي وبشحال باش غيبرودوي لينا داكشي، يعني لو كو دو برودكسيون. بالنسبه للناس ديال لي كوميرسيال البيدجي دي فونت، لي بيدجي دو فونت كنهضروا على بيدجي دو فونت ولي فري كوميرسيو، يعني خصهم يبيعوا لينا هاد لا كونتيتي وبهاد الثمن. يعني كنحاسبوهم، كنديروا هاد لي بيدجي الدور ديالهم باش نحاسبوا الناس. يعني كل واحد كنعطيو ليه البيدجي ديالو باش نعرفوا علاش غادي نحاسبوه. يعني لي كوميرسيال كنحاسبوهم على البيدجي كوميرسيال، يعني البيدجي كوميرسيال كيتكون من لي فونت والبيدجي دي فري كوميرسيو. حيت اون فوا كيبغي يمشي يبيع راه كيونجاجي دي فري، دي شارج اخرين، يعني حتى هو خصو يتحاسب على دوك لي شارج الاخرين. لا جيستيون بريفيزيونيل دي بودجيتير، اول حاجه كنبداو في هاد لا جيستيون بريفيزيونيل هي كان لا بريفيزيون دي فونت. خصنا نعرفوا شحال غادي نبيعوا. يعني ابري دي مينوت راه غيسالي عاوتاني، خصكم تدخلوا عاوتاني لا ريونيون اللي اللي بارطاجيت من بعد 10 دقائق. قلنا لا بريفيزيون دي فونت نعرفوا بعدا شحال غادي نبيعوا. اون فوا عرفنا شحال غادي نبيعوا راه غادي نعرفوا شحال غنبرودويو ونعرفوا شحال غادي نشريو.
هذا هو الدور ديال لا جيستيون بيدجيتير. prévoir les ventes pour savoir combien de produits que l'entreprise doit produire, combien de matières premières ou de marchandises l'entreprise doit acquérir, doit acheter. Le contrôle budgétaire الدور ديالو هو le contrôle, يعني l'évaluation des performances, يعني la comparaison entre les réalisations ou les prévisions. حيت ملي كنقولوا budget كنهضروا على les prévisions. ما عمركم تقولوا لي البيدجي في les réalisations. budget كنهضروا عليها toujours في les prévisions. C'est un ensemble de données chiffrées préétablies. هذه هي البيدجي. C'est un ensemble de données chiffrées préétablies. كنحطوها من قبل، ماشي حتى كنبداو لا رياليزاسيون عاد كنحطوا البيدجي، كنحطوها قبل. ملي كنقولوا البيدجي كنقولوا لي بريفيزيون. البيدجي ديما داخله في لي بريفيزيون. يعني لو كونترول بيدجيتير الدور ديالو هو كنقارنوا واحد ليطا ريال، يعني رياليزاسيون، مع داكشي اللي قلنا في لو بيدجي، داكشي اللي حطينا في لو بيدجي، يعني مع لي بريفيزيون، مع لو بري تابلي. كنقارنوا ان ريال مع ان بري تابلي. ملي كنهضروا على بري تابلي كنهضروا على بريفيزيون ولا le budget. Le suivi des performances, la maîtrise ou le pilotage de la performance. L'élaboration et le suivi de tableaux de bord. Les tableaux de bord dans un tableau qui mesure la situation de l'entreprise, le suivi de la réalisation des objectifs de l'entreprise. Les écarts. Les écarts, il y a la différence entre un état réel et un état prévu. Le tableau de bord, il permet de suivre la performance de l'entreprise. L'élaboration et le suivi de reporting. Le reporting est un rapport qui remonte l'information de la direction générale. كتطلع l'information، كتطلع واحد الرابور من لي كولابوراتور حتى لا ديريكسيون جينيرال. هذا هو الدور ديال لو ريبورتينغ. يعني الدور ديالو كيشوف لي زيكار سينيفيكاتيف. يعني كنعطيكم غير واحد لا ديفينيسيون بسيطه، واحد لا ديفينيسيون بسيطه لشاك اوتي باش يرومونتي، باش كيرومونتيو به لانفورماسيون لا ديريكسيون جينيرال. هذا هو الدور ديال الريبورتينغ. يعني شاك سونتر كيكون عنده طابلو دو بور ديالو، كيكون سوا مونسيال، سوا جورناليي، سوا ابدومادير، على حساب لونتربريز. هذا الريبورتينغ غالبا كيكون مونسيال ولا انيال، حيت هو كيكونوا فيه لي زيكار الحوايج اللي هما سينيفيكاتيف. الطابلو دو بور كيكونوا فيه اي حاجه كطرا كل نهار ولا كل سيمانه، مي ريبورتينغ كتكون فيها شي حاجه سينيفيكاتيف. لا ميزون بلاس دي زاكسيون كوريكتيف. اون فوا درنا لو كونترول بيدجيتير، قارنا بين لي رياليزاسيون لي بريفيزيون، كنلقاو واحد ليكار. ومن بعد ما كنلقاو هاد ليكار راه خصو يعطيك دي زاكسيون كوريكتيف. الا لقينا مثلا حطينا لوبجيكتيف ديال 1000 ووصلنا ل 500، راه خصو يعطيك دي زاكسيون كوريكتيف باش اميليوري لا بيرفورمانس ديالك. لا جيستيون دو كاليتي. لا جيستيون دو كاليتي، l'analyse des coûts. يعني هو لو كونترول جيستيون اللي بيرمي داناليزي لي كو، يعني كيخلينا نعرفوا لو كو، لي كو، لو كو كومبلي ولا لي كو بارسيال، ولا اترافير لا كونطابيليتي اناليتيك. شنو كان نكالكليو بلو كونطابيليتي اناليتيك؟ كنكالكليو لو كو، شحال باش تقام علينا هذا البرودوي. يعني راه من لي رول ديال لو كونترول جيستيون سي لا كونطابيليتي اناليتيك. هضرنا على parmi les outils de contrôle gestion, la gestion budgétaire. قلنا la gestion budgétaire et le prévision budgétaire, vente pour savoir ce que l'entreprise doit produire et ce que l'entreprise doit acheter ou la doit approvisionner. Alors, le budget. Le budget, c'est une expression économique, managériale, comptable et financière. C'est une expression économique, managériale, comptable et financière des objectifs de gestion pour une période déterminée et sous une forme quantifiée. يعني شنو هو البيدجي؟ هو واحد لوبجيكتيف كنحولوه لدي دوني شيفري. سونتر ابروفيزيونمون عنده لوبجيكتيف ديالو، يعني هذا لوبجيكتيف كان بيدجيتيه ليه، كنحولوا ليه دي شيفر. يعني خصك تشري لي 1000 ديال ماتيغ بروميير بشحال؟ ب 1000 درهم. غير اكزومبل خصك تشري لي 1000 ديال ماتيغ بروميير ب 1000
درهم. يعني خصك تشري لي 1000 ديال الماتير بروميير ب 1000 درهم، يعني شيفريت داك لوبجيكتيف، شيفريتو، يعني كونتيفي. يعني سي ان انسومبل، سي سي ديكورتيكي ان اوبجيكتيف اون دوني شيفري. كنحولوا واحد لوبجيكتيف لدي دوني، دي شيفر، دي شيفر، سوا فيزيك، دي دوني فيزيك، ولا مونيتير. ولا كان الا قلنا خصك تشري 1000 يونيتي، يعني هنا فيزيك. مونيتير خصك تغياليزي لي واحد الشيفر دافير ديال 1000 درهم بالنسبه للسونتر فونت. خصك تبرودوي لي 1000 برودوي بالنسبه للسونتر برودكسيون. خصك تبرودوي لي 1000 برودوي ب 20000 درهم. يعني سون دي ميزور شيفري. L'élaboration du budget est la meilleure occasion de l'année pour entamer une réflexion profonde sur les finalités des différentes activités de l'organisation. يعني الدور ديال هذا البودجي باش نبيلوتي لا بيرفورمانس دو لونتربريز. ماشي كنجي غير هكا كنخدم وكنحط واحد لوبجيكتيف راه غنوصل ليه، لا، كنحط واحد لوبجيكتيف من الاول كنحولو لدي دوني شيفري، يعني كنكونتيفيي باش هكا غادي يعاونني باش نعرف شحال وصلت بارابور لوبجيكتيف اللي فيكسيت، بارابور لو بودجي اللي فيكسيت. مثلا حطيت واحد لو بودجي خصني برودوي 1000 برودوي في الشهر، وصلت السيمانه برودويت غير 20 برودوي، وكنشوف راه بقات لي 23 يوم خصني برودوي فيها 980 برودوي، يعني راني معطل. يعني الدور ديال لو بودجي كيخليو لونتربريز تعرف لو شومان ديالها vers la réalisation des objectifs. كاين اللي عنده شي سؤال؟ بقات لينا 2 دقائق. La gestion budgétaire consiste à traduire en programme d'action chiffré du budget par la direction avec la participation des responsables. يعني الدور ديال la gestion budgétaire كنحولوا لي زوبجيكتيف ديالنا لي بلان داكسيون. لي بلان داكسيون كنحطوا واحد دي بلان داكسيون. نقدروا نبرودويو 1000، نقدروا نبرودويو 900، نقدروا نبرودويو 1200. يعني هادو دي بلان داكسيون. يعني كل بلان داكسيون كتحط ليه دي شيفر ديالو، حيت ماشي بالضروره كنحط واحد لوبجيكتيف راه كنحط ليه واحد البلان داكسيون راه كنوصل ليه. لا، راه كاينين شحال كاينين دي زانفلونس كيافلونسيو دوك لا رياليزاسيون دي زوبجيكتيف. يعني كنحط دي بلان داكسيون شيفري. نقدر نصنع 900، نقدر نصنع 1000، نقدر نصنع 1200. يعني اون فوا كنقول نقدر نصنع 900، نقدر نصنع 1000، نقدر نصنع 1200. يعني راه هادو كتعتبروا بودجيتيت يعني سولون دي زيبوتيز. 900 1000 1200. 900 هي ايبوتيز، 1000 هي 1200. 1000 هي ايبوتيز، 1200 هي hypothèses sont des hypothèses différentes. La gestion budgétaire suppose la définition d'objectifs. يعني ضروري تحط واحد لوبجيكتيف، حتى هذا لوبجيكتيف هو اللي غادي يتحول لي بلان داكسيون، هو اللي غادي يتحول دي دوني شيفري. يعني كتحط كل لونسومبل دي زاكتيفيتي دو لونتربريز، كل اكتيفيتي كتحطيها لوبجيكتيف ديالها. يعني كل سونتر ريسبونسابيلتي، ملي كنهضروا على سونتر ريسبونسابيلتي ابروفيزيونمون برودكسيون فونت، كتحط ليه لي زوبجيكتيف ديالو وكتبيدجيتي. الوغ غتسالي، الوغ غيكون سالا دابا هذا غيسالي. حاولوا تدخلوا عاوتاني.